الوصفه هذه كتغلط بلا حلبه بلا حتى شي حاجه. روعه. ها انتم كتشوفوا فيها كناكل فيها يعني ما جديده. خليكم حتى لاخر الفيديو. تبعوا الفيديو تاع الاخر شوفوا شنو فيها. سلام خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ هانين واكلين شاربين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. شوفوا شحال ديال البنات سولوني على الوصفه ديال التسمين ديال الغلد، باش غاديتي الحمدويه باش درتي، فهمتوا؟ تصنتوا لي الله يرحم والدين. انا غادي نديكم الوصفه ديال التسمين. والله يرحم والدين بغيت نهضر معكم واحد شويه في وسط الفيديو، بغيت نقول لكم شي كلام كيهمكم بزاف وتيهمني حتى انايا، وما غاديش يضرركم وما غاديش يضرني حتى انا. المهم شي وحده من الجزائر قالت لي الحمداوي عافاك كيفاش حتى سمنتي الصدر ديالك وسمنتي المؤخره ديالك. مبغيتش ندور لحيتاش اليوتيوب مانع لينا ندورو نحطوا المؤخرات ديالنا. فها انتم راكم كتشوفوا كلشي على عينيكم. شوف واخا الكاميرا راهي بعيده ما علينا. شوفوا غادي ندير لكم اليوم الوصفه ان شاء الله ديال اللي سمناتني. البيجامات كانوا كيجوني واسعين عاد وليت تلبسهم، فملي غلاضيت عاد باش وليت تلبسهم. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، غادي نوريكم اشنو ديروا في الوصفه ديال التسمين للنساء، خاص للنساء. غيكبر لهم الصدر قسما بربي وحق الله العظيم، غتكبر لكم الصدر وغتكبر لكم مؤخره وغيولوا عندكم لي هونش بحال اللي ولاو عندي انايا. سمحوا لي. فهنا غادي نمشي معكم ان شاء الله الوصفه ديريكت، غادي ندوز ليها ان شاء الله، وخليكم حتى لاخر الفيديو. ويلا تحيه لكم، دوزوا معايا. فهنا غادي نبدا لكم الوصفه ان شاء الله باش تفرجوا فيها كامله. وتحيه لكم كامله، دعموني اخوتي واخواتي، دعموني. انا بغيت شويه ندخل سوق راسي، فانتم ما كتدعمونيش. كنتو تدعموني والله حتى نحط لكم وصفات زوينين، وكنواعدكم غادي نحط لكم الوصفه راهي قريبه نحط لكم ان شاء الله. غير باقي ماشيش داك المكون اللي هو رخيص كيكون كديروا في الدار، اللي كيصبغ الحجبان بالقهوي، واللي هي زعراء بالزعر، واللي هي سمراء بالكحل. كيف ما رانا سمراء دايره بالكحل. شوف غندير لكم 3 وصفات الحجبان كدوم لمده 3 شهور، كيبقى صابغ لك الحاجب ديالك لمده ديال 3 شهور بدون مواد هذيك خايبه ديال الصبايغ وداكشي. وهنا الحبابات جبت واحد الخياره، ها هي خياره غادي نشويها هنايا ضروري. عندكم تحاولوا غندير بها شي حاجه ويلي غنشويها باش نوري لكم الوصفه. غادي نخليها حتى نشويها مزيان. وهانتوما معايا خياره ضروري من تشويوها باش تعطيكم الماده ديال داكشي اللي فيها باش تغلطكم، فهمتوا؟ لا حتى الخياره كيغلط. او ماي جود. ها هي من بعد ما شويتها شوفوا خاصها تولي هكايا الخياره، تولي هكا بشويه، ونعاود نزيد نشويها مزيان باش ما نخليهاش تبقى خضراء. هاد اللون الخضر ما خصوش يكون. خليتها تشوى مزيان وتجي لي. ها هي الخياره من بعد ما شويتها ولات هكا، شفتوها ولات رطبه وزوينه رطبه. باش نحيد ليها هذا الشيء ندوز ديريكت نغسلها. ها هي انا دزت هنا ديريكت باش نغسلها ان شاء الله. ها هي الخياره غادي نغسلها، نحيد ليها القشره ديريكت من البوطه لافابو صافي. نغسلها كامله ونحيد لها القشره ونجيبها. على فكره البنات اللي تيسولوني يقول لي واش لافابو كيكتب لك، حتى ما كيكتبش ليا. كندير هذه وكندير فوق منه شي شبكه ملي كنبغي نغسل بحال هادشي الفلفله الحوت اي حاجه. غادي نقي هادشي كامل هكايا، ما تضيعوا منا والو، حيدوا لي جديد الفوقانيه، حيت هذا الشيء هو اللي كيغلط يا مايتي. المهم غادي نكملها ونجي. هنا ديريكت جبت الماكينه، اي ماكينه عندكم، المهم تكون هكايا مقطعه قطيرات صغار. علاش ما بغيتو ديروا 2 خيارات، ديروا 2 خيارات. اللي كياكل بزاف يدير 2 خيارات.
واللي بغات تغلط بزاف عفوا ماشي اللي ياكل بزاف، اللي بغات تغلط بزاف خليو الخياره سخونه وطحنوها، ما طحنوش وهي بارده. اللي بغات تغلط بزاف دير 2 خيارات لحيتاش الخيار راه تيغلط ما تيطيح الطانسو باش بنادم تينعس. غادي ندير هاد ياغورت مسوس طبيعي، شوف طبيعي ما فيهش السكر. هاو غادي نديرو هنا، نتسناو باش يجيب معلقه، ما سدش معلقه صغير، هذه احسن. هذه ياغورت هذه مره في كل ليله كلوها، والله حق الله العظيم حتى تغلاضو توليو قد باطوزات. شوفوني غير انايا كتفتح الشهيه وكتوكل. وهنا عندي 3 ديال التمرات اخوتي، 3 شوفوا 3 ديال التمرات نديرهم هنا حتى هما يكونوا رطبين. نعضل ما تلوحوش، قلت لكم تنوري لكم بواحد الحاجه. هنا عندي 3 تمرات الخيار، تسناو غنمشي نجيب واحد المعلقه ديال العسل اختياري، العسل اختياري. اللي بغات دير بيرلي ديرو، المهم دانون مسوس هو اللي فيه الخميره بزاف، خاصكم تفهموا دانون مسوس هو اللي فيه الخميره بزاف، فيه تيخمر وتيغلط. الناس راه تيعجنوا غير بدانون مسوس. خليكم تمشي. هنا عندي معلقه تاع العسل، شو ها هاني ويلكم، هاني يعني الناس اللي كيتفرجوا في امريكان، هاني ويل بالانجلي هاني وبالفرنساويه ويل. يلا خليكم غادي نطحن هذا الشيء كامل وغادي نجي. الوصفه هذه قلت لكم نشرح لكم شويه. الوصفه هذه راهي تغلط وتسمن وتخلي المؤثر كبيره، والله العظيم. الرسول عليه الصلاه والسلام كان كيدير عائشه رضي الله عنها، كان كيدير لها الخيار وكان كيدير لها الفقوس ديك عفوا ماشي الخيار، الفقوس كان كيدير لها الفقوس. هادو كلهم بحال الخيار والفقوس، هو كان كيدير لها اللبن، يعني ما عرفتش واش حليب ولا شنو. المهم انا ملي جربت هاد الوصفه هذه عطاتني النتيجه، زوينه. كتفتح الشهيه بزاف، حيت الخيار راه تيفتح الشهيه. الناس اللي ما تيحملوش سميتو الحلبه وهذا يديروا غير هذا. غادي نطحن ونجي صافي باش ما نصدعكمش. هنا من بعد ما طحنته كامل ها هو كيجي زوين وبلا بلا كاوكاو يضركم في المعده، بلا حتى شي حاجه. زوينه هاد الوصفه والله العظيم، تتغلظ ومضمونه وعلى ضمانتي. تتبعوها كل نهار لمده ديال الشهر، والله حق الله العظيم حتى تغلاضوا من رجليكم ومن صيقانكم. والمراه اللي عندها صيقان رقاق ديرها، والمراه اللي ما عندهاش حتى ديرها، والمراه اللي راهي ديما سخفانه وعيانه ومدقه وما تيجيهاش النعاس ديرها، وراها كتنعس هاد الوصفه والله العظيم. غادي نزينها بشويه ديال الكركاع. ها هي هذه كتجي زوينه وغزاله وكتغلظ على الصح، ماشي كتغلظ على سميتو منو الخيار فيه الماء بزاف وتيسقي العروق. وهذا الشيء اللي درت فيها حتى هاد المكونات اللي درت فيها ديال التمر وديال ياغورت مسوس اللي هو مخمر وتيخمر وتيغلظ وتينعس. الناس اللي ما كينعسوش يديروا هاد الوصفه هذه وتفكروني في الليل كلوا زلافه قد هذه. يعني غير ياغورت مسوس ماشي مشكل، جدرا ما كتمشي الخير راه كاين في الدار، التمر كاين في الدار، هاد شويه هذا غير زينت به. ديروها تشوفوا والله العظيم حتى تسمانوا تغلاضوا وما تبقوش فيكم السخفه. غتحيد منكم السخفه ويحيد منكم فقر الدم. وتفكروني ديروا لي لايكات وجيمو بارطاج. وتحيه لكم كاملين خوتي المغاربه من طنجه لقويره وخارج الوطن وداخل الوطن. تحيه لخوتنا الجزائريين اللي هما خارج وطنهم وداخل وطنهم، تحيه ليهم لحيت الشي تبعونا. مع احترامي ليكم اخوتنا الجزائريين، نتوما الله يعطيكم الصحه مكبرين لي القناه ديالي ومتبعيني، شكرا لكم بزاف. شوفوا الوصفه انا غادي ناكلو قدامكم، ما عنديش اختي معلقه تقلب عليه. اوكي جي بنين ماشي شي ما كتسخيش منه، كتبقاي تاكلي او ماي جود طاح لي هذا التليفون. المهم طاح لي التليفون سمحوا لي. شوفوا ها والله العظيم ديروا البنات حتى تغلاضوا. البنه حتى الرجاله والوليدات اللي عندهم او ماي جود التليفون مالو اليوم صافي غادي نشدوها هكا. حتى الرجاله اللي ضعاف والعيالات اللي ضعافات والبنيات الصغار اللي ضعاف والبنيات اللي عندهم ما تياكلوش غتجيكم بنينه. جربوها بعدا. البنه كاينه ولديد وغادي يغلطكم على الصح، ماشي يغلطكم الخنز ديال الحلبه وديال الزبل. حاشاكم هذه وصفه روعه، انا مجرباها صاحبتي، وخاصه انا جربتها بنفسي. راكم شفتوا ها شو يلا ديروا لي لايك وجيمو بارطاج. بلا ما نكثر عليكم الفيديو بزاف بل
غادي يطلع لكم في الراس. فديروا اختي الوصفه، وكنوعدكم قلت لكم الوصفه ديال الحجبان هي قريبه ان شاء الله. الى اللقاء بفيديو جديد، بسلامه.